أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع والأرض ذات الصدع صدع عينه لوراني والأرض ذات الصدع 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 عين بڑا خطے والأرض ذات الصدع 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 صدع عين بڑا خطے صدع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا فأكيد كيدا فمهل